لا سيدي تعبان. والله الشباب، والله لا تعطوني فيهم. خلي عمي يقول لي كلمه ولا زوج، صافي. السلام عليكم، مرحبا بكم في حلويات ياسر عند خوكم كمال. مرحبا بجميع الناس تيغني بها وبنواحيها. محلات حلويات ياسر حلت غير بالامس، هذه حلويات جديده تفتح ابوابها على الساعه 4 صباحا ونغلق الابواب على الساعه 10، 11 ليلا. راه عندكم ال numéro تاع التليفون، راه برا، راه معلق. اللي خاصه ايطاح على 2 تاع الصباح نخدمها لها هنايا، ورانا هنا ومرحبا بكم عندنا. محلات حلويات ياسر الموقع تاعها جايه في حي التينيس، en face سوق الفلاح القديم تاع بكري، بجانبها البيتيريا تاع كروم وبجانب مخبزة لخاش عند البيدية. مرحبا بكم عندنا، كاع الانواع تاع الحلويات كاين، كلشي كاين وكلشي بسومه زينه، وروحوا عندنا مرحبا بكم. ونطيبوا الرفيس للجنائز من عندنا باطل، اللي عنده الرفيس يجيبها نطيبوه لنا في الكوشه تاعنا، ومرحبا بكم. كيف تشوف الحلقة؟ عمارة مليحة، حلويات شابة من فايز وصفر هاي.